شو نمط الصورة؟ لاعب. حلو، رح نلعبها بالمقلوب. معك سؤال من أول 4 أسئلة، فيك تجاوبي غلط بشكل مقصود. okay. هل اللاعب يلي بالصورة فاز بدوري الأبطال؟ ايه. هل اللاعب يلي بالصورة لعب لبرشلونة أو ريال مدريد؟ ايه. طيب، هل اللاعب يلي بالصورة فاز بدوري الأبطال مع برشلونة أو ريال مدريد؟ لا. وقعتك هون. طيب، يعني واحد من هدول السؤالين هو غلط، يا إما فاز بدوري الأبطال مع برشلونة وريال مدريد، أو إنه هو أساسا ما لعب مع برشلونة وريال مدريد. هل اللاعب يلي بالصورة يلعب حاليا بالدوري الإنجليزي؟ ايه. حلو. خيراتك. طيب، راح أعطيكي شو الشغلات اللي أنا عم فكر فيها. غالبا أنا بدي أعتبر إنه هو فاز بدوري الأبطال، لعب مع برشلونة وريال مدريد. قد يكون السؤال غلط إنه هو فاز بدوري الأبطال مع ريال وبرشلونة. الأول راح أعطي هالاند، دي بروين، محمد صلاح، ممكن يكون كاسيميرو لاعب ريال مدريد. ايه، هو واحد منهم. طيب. سؤالك الأخير. راح أسأل سؤال يا يزبط يا أروح بعدين أشير. هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب عربي؟ ايه. طيب، هل اللاعب يلي بالصورة هو محمد صلاح؟ صح، برافو.